كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم نهار جديد وفيديو جديده واكله جديده. اليوم كما كتشوفوا هما المقادير قدامي. اليوم بغيت ندير لكم واحد الوصفه ديال السليلات بالفرماج. بغيت نبارطاجيها معكم. شنو مامي؟ هي جات عاوتاني. المهم كتسمعني كنهضر كتجي. المهم كما قلت لكم سليلات بالفرماج. انا دابا غادي نوريكم دابا المقادير والطريقه ديال التحضير. خليكم معايا. هنا البنات كما كتشوفوا هادو هما المقادير. اول مكون غادي نحتاجو هو هذا البارميزان، يكون بارميزان هكا محكوك. ثاني مكون هو هذا السوفت تشيز بحال فيلادلفيا. انا خديت هاد فيلادلفيا وهذا بغيت نخلطهم. في المغرب كاين جبلي، تقدروا تستعملوا جبلي. غادي نحتاجوا الزعتر اوريغانو، غادي نحتاجوا القزبور، ملحه، لافوكا والفجل، وهذا الحبق، وهذه طوماط سوريز هادو للتزيين. غادي نحتاجوا الصومون فومي، وغنحتاجوا هذا الزيتون هذا حتى هو للتزيين. خليكم معايا. انا دابا غادي نوريكم الطريقه ديال التحضير. دابا البنات هانتوما انا درت هذاك البارميزان هنايا، غنشديت مقله صغيره على هذا الحجم هذا. حطيت انا فوق البوطه، خليتها سخنات مزيان. راني ديجا درت شي وحدين، راني بديت درتهم ها هما هنايا. دابا غنوريكم غير الطريقه. كنشد هذا كنديرو غير بيدي. الفرماج كندير ليه بحال هكا، بحال غاديروا 2 معالق كبار. المهم غادي يبان لكم حتى كيعمر هذاك لتحت ديال المقله. صافي كنخليوه كنخليوه بحال هكا حتى كتشوفوا اللون ديالو ولا كيولي ذهبي. صافي، وغنوريكم كيفاش كتهزوه وكيفاش كديروا لهذاك الحجم ديال السليله. المهم هاهي السليله كيفاش كتجي بحال هكا. وانا نوريكم دابا الطريقه كيفاش. هانتوما شوفوا كي كيبقى يدير. اون فوا كيتحمر كنهزو بهادي، وكنحطو فوق هذا الكاس هذا باش كياخذ هذاك الشكل ديال الكاس. ومن بعد هذوك الجناب كنطويهم. هانتوما شوفوا بدا دابا ولا كيبان ذهبي. دابا غادي نهز هذوك الجناب بحال هكا. حاول ما امكن انني ما نقطعش هذيك الورقه. بحال هكا كيتهز بسهوله. صافي كنجيبو كنحطو فوق هذا الكاس هذا. مع كيكون سخون انا ندير دابا فوق الورقه. صافي وكنحاول انني ندير ليه واحد الشكل ديال السليله. وانتم شوفوا بحال هكا. شوفوا كنحاول ان نطوي هاد الجنيبات. صافي من بعد كنقلب الكاس. ها هي كتعطيني سليله. شفتوا ساهله. دابا غادي ندير معكم واحده اخرى. كيكون كنديروا فرماج هكا كاع في التحت ديال هاد المقله هادي. كنخليوه هانتوما شوفوا حتى كيولي ذهبي. ومن بعد كنهزوه كنديروه فوق الكاس علاش باش كيشد الفورمه ديال الكاس. من بعد كنطويو ليه الجنيبات
باش كنعطيو واحد الفورمه ديال سليله وصافي. دابا هانتوما شوفوا بدا كيولي ذهبي. غادي نزيد واحد شويه، خليه يزيد واحد شويه. كنحاول انني نخشي هادي من التحت صافي. صافي كنهزو كنديرو فوق الكاس بحال هكا، حيت سخون كندير هاد الترينيكس بحال هكا. ومن بعد كنحاول انني ندير هادوك الجنيبات على شكل سليله. دابا البنات السليلات ديالنا ها هما واجدين كما كتشوفوا، كيجيو على هذا الشكل هذا زوينين، المنظر ديالهم زوين. دابا غادي نوريكم الحشوه اللي غادي نعمرو بها هاد السليلات. دابا البنات غنشدو واحد البول بحال على هذا الشكل هذا، غادي نديرو فيه هذاك التشيز اللي قلت لكم، داك الفرماج اللي قلت لكم. كما قلت لكم تقدروا ديروا جبلي بلاصه هاد فيلادلفيا. المهم ما كنقول لكمش القياس على حسب القياس ديالكم، انا كندير القياس على حسب هاد السليلات اللي درت. المهم عطاتني 150 غرام ديال البارميزان، عطاتني 7 ديال السليلات. تقدروا نتوما على حسب هاد الكميه اللي باغيين ديروا، تقدروا تضاعفوا هاد الكميه ديال البارميزان على حساب. المهم انا غادي درت هاد فيلادلفيا فيها، شريت هذه الصغيره فيها 125 غرام. غادي نزيد عليها شويه ديال هاد الشيز، هاد ميلبونه كنشريها من ليدل كتعجبني بنينه. غادي نخلطها معاها، غناخذ غير نصف الكميه ديالها حتى تكون كافيه ديال باش نعمر هاد 7 ديال السليلات. المهم صافي هانتوما كما كتشوفوا درت نصف الكميه ديال هادي، غادي نخلطها معاها. وقبل ما نخلط غادي ندير شويه ديال هاد الزعتر باش نسمو. انا كيعجبني الزعتر، ندير غير شويه ديال الزعتر بحال هكا. شويه ديال القزبور، هكا مكرم، وشويه ديال الملح، غير شويه ديال الملح. صافي غنبداو نخلطو هاد الفرماج هذا حتى يولي على شكل كريمه. دابا البنات من بعد ما خلطنا داك الفرماج غادي نبداو نعمرو في السليلات ديالنا. كما كتشوفوا غادي نشدو هكا
جوج معلقات غنعمرو في وحده وحده غادي نخوي بها بحال هكا. نجيو على هذا الشكل هذا صافي. غادي نبقى حتى نكملهم كاملين. دابا كما كتشوفوا ها هما السليلات ديالنا عمرتهم بداك الفرماج. دابا باقا غير المرحله ديال التزيين. انا دابا غادي نوريكم كيفاش غادي نزينوهم. غادي نشدو بعدا هاد الصومو هذا غادي نقطعوه شرائح. انا غنقطعوه غنولي معكم. البنات هانتوما كما كتشوفوا نحاول ما امكن اننا نقطعوا الصومو على شرائح هكا طوال باش نديروهم على شكل وريضه. دابا غادي ندير لهم بحال هكا. غادي نلوي هذاك الشريحه ديال الصومو بحال هكا يجي بحال هكا. هانتوما شوفوا غادي نديرها في الجنب. غادي نزيد لافوكا هكا جوج ديال الحبات ديال لافوكا وحده حدا وحده. هادشي التزيين، هادشي كيبقى على حساب الذوق ديال اي واحد. غادي نزيد هاد طوماط سوريز وحده حمراء وحده صفراء. صافي. والحبق غنشد غير واحد العريش حتى هو غادي نديرو هكا. هاد السليلات كيجيو هشاشين، خصنا نحاولوا عليهم غير بشويه. هانتوما شوفوا كيفاش جات فيها الالوان. المهم التزيين كيبقى على حساب الذوق ديال اي واحد. دابا غادي نديرو غندير البصله في الطبق ديال التقديم غنحطها هنايا. غنحاول ما امكن انني نديرهم هكا مختلفين، ما غاديش نديرهم بحال في التزيين. دابا غادي نديرو الثانيه عاود. غندير لافوكا جوج طروفات. دابا غادي ندير الزيتون. الزيتون هذا اللي ما فيهش العظم وهكا مقطع. وغندير دابا الفجل. هانتوما كما كتشوفوا البنات كيجيو الالوان زوينين، كيعطي واحد المنظر واعر بزاف. غندير غير واحد جوج ديال، غنزيد حتى الثالثه بلاتي. داكشي منظر يجي زوين. 3 ديال. هانتوما شوفوا الثانيه كيفاش جات فيها الالوان زوينين كيشهيو غزاله. المهم هكا التزيين كيبقى على حساب الذوق ديال اي واحد. نحطوها
دابا البنات يلا ساليت التزيين. انا نوريكم الشكل النهائي اللي جاو فيهم. هاد المقبلات هادو كيتحطوا قبل الماكله، كيجيو زوينين ومن الالوان ديالهم كيشهيو. انا دابا غادي نوريه لكم، وخليو لي الراي ديالكم في لي كومونتير، وراه ساهلين ديروهم واللي جربوهم يقولوها ليا. وتهلاو ليا فراسكم، نتلاقاو فيديو جايه، بسلامه عليكم. وهذا هو الشكل النهائي البنات، كيجيو غزالين كيشهيو. شوفوا الالوان كيفاش دايرين.